السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا أحد التجارب ديال واحد الأستاذة اللي دوزات الامتحان الشفوي لمباراة التعليم علوم الحياة والأرض 2022-2023. بالنسبة كيفاش دوزات، أول حاجة دخلوا من واحد القاعة ديال الانتظار. من بعد ملي دخلوا من القاعة ديال الانتظار كيعيطوا على واحد من كل شعبه، يعني واحد من اللغة العربيه، واحد من اللغة الفرنسيه، واحد من علوم الحياة والارض، حيت كانوا الاساتذة مخلطين من كل شعبه، يعني بزاف ديال الشعب. المهم ملي عيطوا عليها مشات لواحد القاعه، خدات الظرف هناك فين كاينه القرعه، خدات الظرف مسدود. ملي فتحاتو لقات جات فيها الدرس ديال les conditions de sédimentation dans un milieu marin. عطاوها ال manuel اللي غتخدم به على هاد ال sujet هذا. ومشات لقاعه اخرى اللي لقات الناس كيخدموا، على كل واحد كيخدم على ال sujet ديالو. بالنسبة للورقه ديالها شنو لقات فيها؟ لقات فيها انها دير situation problème وتاطر هذاك ال sujet هذا في اي مستوى وفي اي chapitre وفي اي unité و صافي. يعني ما طلبوش منها الجداده، بالحق هي قالت لي بلي دارت الجداده، واخا هما ملي مشات، يعني واخا دارت الجداده ما خداوهاش من عندها. المهم جات فيها les sédimentations carbonatées. Donc هنا من بين les sédimentations فيها carbonatées، يعني بزاف ديال les sédimentations في ال milieu marin، ولكن principalement la sédimentation dans le milieu carbonaté. وانا كنصحكم بزاف، حيت بزاف في الجروبات كيقولوا بلي هاد ال sujet هذا كيتعاود بزاف، يعني لا فاس، مكناس، الدار البيضاء، سطات، بزاف ديال الجهات هاد ال sujet هذا كيتعاود. المهم هي كانت déjà الحمد لله شايفه هاد ال sujet هذا، مشات خدماتو. خدمات اول حاجة ال rappel، كتقول بلي خدمات اول حاجة rappel على l'activité اللي قبل من هاد ال sujet هذا، قبل من هاد l'activité هذه اللي جات فيها. حطات يعني les étapes اللي غدير ملي غتشرح. المهم خدمات، دخلات عندهم، من بعد عطاوها ساعتين، خلاص عطاوها ساعتين ديال préparation. من بعد هاد الساعتين عيطوا عليها، مشات لعند les jurys. دخلات، اول حاجة بعدا كتدقوا، كتقول لكم دخلوا، كتدخلي كتبقاو واقفين حتى كتقول لكم ريحوا، كتريحوا. اول حاجة هي ال présentation en français، يعني دارت ال présentation ديالها. ثاني حاجة هي ما سولوهاش على البحث ديالها نهائيا. من بعد قالوا ليها نوضي قدمي لينا ال sujet اللي جاك، الموضوع اللي جاك، الدرس، وعطاتهم الورقة اللي فيها الدرس. المهم قدمات، درت اول حاجة rappel، ثاني حاجة هي دخلات في النص، درت la situation problème ولا l'introduction. من l'introduction قالت للتلاميذ ديالها يعني شكون اللي يعطيني علاش كتحدد هاد l'introduction، يعني les mots clés. من بعد هنا قالت لهم يعطيوها الاشكال. من بعد الاشكال بدات كتشرح في النص بالوثائق حتى صافي هنا حبسوها وبقاو كيعطيوها اسئلة بزاف في الجيولوجي، مع انها هي biologie، ما عطاوها نهائيا شي سؤال في la biologie، بقاو كيعطيوها غير في الجيولوجي. وهذا الشيء ديما كيوقع، هو ان اللي كيكونوا واخدين اجازه في الجيولوجي فكيركزوا ليهم على la biologie، واللي كياخذوا ليهم، اللي كيكونوا واخدين اجازه في la biologie كيركزوا ليهم بزاف على la géologie. صافي بقاو عطاوها اسئلة في ال didactique، في علوم التربيه، واسئلة بزاف التخصص، خصوصا في الجيولوجيا، في ال métamorphisme et cetera. المهم هذا ما كان. كتقول بالنسبه للمناقشه تقريبا ساعة وشي دقائق بحال هكاك اللي دارت في المناقشه. ان شاء الله نكون فدتكم بهاد التجربة هذه ديال الشفاوي، وان شاء الله غادي نجيب لكم تجارب اخرى ديال الناس اخرين. مع السلامه.